Alors bonsoir, je vais faire la vidéo de la série de thermochimie. هندير l'exercice seulement 1 et 2. قولوا لي إذا فهمتوا je passe à l'exercice 3 et 4. إذا ما فهمتوش نعاود l'exercice 1. Alors, la combustion de l'éthane se fait selon la réaction suivante à la température 298 Kelvin à 1 atmosphère. عطاونا la réaction. قالوا لنا calculer l'enthalpie de formation, enfin de combustion et de formation. La réaction suivante. وعطاونا les données, les delta H de formation تاع les réactifs et les produits. واش نديرو؟ نروحو نديرو على حسب la loi de S, le delta H de formation des produits, هاد الزوج, moins le delta H de formation des réactifs, هذا برك. علاه ما درتش هذا؟ parce que c'est encore pur. Il est égal à 0. نروح ندير delta H de formation تاع CO2 plus delta H de formation تاع H2O moins delta H de formation تاع C2H6 plus delta H de formation تاع O2. برك هنا واش درت؟ رحت ضربته في زوج هذا وهذا ضربته في 3 على حساب لي كويفيسيون. دونك كي نحسب delta H de formation تاع CO2 نشوف شحال راهو من CO2. هنا عندنا 2 CO2 دونك نضربو 2 fois le delta H de formation du CO2 etc. حسبتها جاتني هاد النتيجة. نروح la question numéro 2. قالوا لي déduire la quantité de chaleur. Alors حنا على بالنا بلي delta U égale à Q de V وعلى بالنا بلي delta H égale à delta U plus delta N fois R fois T. هاد لي دو لوا عطيتهم لكم في الرésumé اللي درتو la dernière fois. Alors vu que delta U égale à Q de V واش نديرو؟ نعاودو نكتبو هاد لا لوا برك نبدلو delta U نبدلوه ب Q de V ونخرجو Q de V vu que نحن نسحقو Q de V. Donc درت Q de V égale à delta H moins delta N fois R fois T. La température عندنا le R عندنا le delta H حسبناه في la question 1. يخصنا غير le delta N ونقدروا نلقاو le Q de V تاعنا. كيفاش نحسبوا le delta N؟ نروحوا la réaction. هذا c'est un liquide donc ما نحسبوهش. هذا c'est un gaz نحسبوه. donc نديرو 2 moins les réactifs vu que le benzone c'est des gaz donc نديرو le 2 moins les réactifs. نروحوا لهذا c'est 1 وهذا c'est 7 sur 2. Bon, 1 égale à 2 sur 2. Donc 2 sur 2 plus 7 sur 2 تعطينا 9 sur 2 اللي هي 4,5. واش نديرو le 2 تاع les réactifs moins le 4,5 تاع les produits تعطينا moins 2,5 ونروحوا نحسبوا. حنا le Q de V égale à le delta H اللي حسبناه من قبيله moins هادي le delta N اللي حسبناه هادوكا fois R fois T. le T عندنا راهو بالكلفن ما نبدلو فيه والو. mais le R par contre le R عطاوهولنا en joule وحنا كلش الحسابات تاعنا راهم en كيلو جول. donc ضربته fois 10 puissance moins 3 لقيتو en كيلو جول ونروح نحسب حساباتي ونلقى le Q de V تاعنا. Passons à l'exercice numéro 2 où يقولنا calculer la chaleur de la réaction برك ديرو la méthode du cycle. C'est la méthode que généralement gars يحصلوا فيها. Alors نروحو la méthode du cycle. حنا في l'exercice عطاونا des données اللي هي 1CH4 plus 2O2 تعطينا CO2 plus 2H2O. نروحو la réaction تاعنا بصح حنا عندنا 2CH4 2 ولا الدوني اللي عطاونا فيها 1 CH4. واش نديرو هذيك لا رياكسيون اللي عطاونا في لي دوني برك نضربو كلش في زوج تولي 2 CH4 plus 2O2 fois 2 تعطينا 2 CO2 plus 4 H2O. انا واش درت هنا؟ درت 3 H2O plus 1 H2O على بالنا بلي لي تيغال 4 H2O بصح بالعاني باسكو نسحقو هاديه دونك درتهم 3 H2O plus 1 H2O. دوك نفهمكم على سحقيناها. دونك لو دلتا H1 تاعنا ضربته في زوج. هذا ضربته في زوج هذا في زوج هذا في زوج وهذا في زوج. دونك كتبت هنا 2 دلتا H1. نروحو لي رياكتيف. C2H6 plus 7 sur 2O2 يعطينا 2 CO2 plus 3 H2O. هذه ما جبتهاش من عندي هذه هما قالوها لنا. ها قالوا لنا C2H6 plus 7 sur 2O2 تعطينا 2 CO2 plus 3 H2O. فهمتوا علاه قسمت هذاك لو 4 H2O en 3 H2O plus 1 H2O باسكو باش نسحقها هنا. نروحوا لا دارنيير قالوا لنا هما في لي دوني 1 H2 plus 1 demi O2 يعطينا 1 H2O. حنا في هاد لا ميثود وشنو هي الفايده منها؟
نروحو نديرو الاسهم هذا مكان ونكتبو اسكو دلتا اش 1 2 دلتا اش 3 دلتا اش 1 هاد ضربناه في زوج هذا ومنا دونك نديرو له الموا بون هنا نجي اوبلي نميتر الموا هاد زوج اللي عملنا نديرو لهم الموا ومن بعد نروحو نحسبو لو دلتا اش ار هادي لا روت ديريكت égal à 2 delta H1 moins delta H2 moins delta H3 ومن بعد نروحو نحسبو من لي دوني تاع ليكزارسيس عطاونا الدلتا H1 هذا نضربوه في زوج هذا نضربوه في الموا هذا نضربوه في الموا يعطينا 65 كيلو جول par mol نروحو لا ميثود نيميرو 2 اللي هي لي كومبينيزون لينيير بون هذه لا رياكسيون اللي عطاونا هما اون سون فو نروحو لي رياكسيون هادوما لي رياكسيون هادوما عاود كتبتهم كيما عطاوهم لنا هذا ضربته في زوج دونك 2 دلتا اش 1 هذا لي برودوي جبتهم جهه لي رياكتيف ولي رياكتيف جبتهم جهه لو برودوي دونك نضربوه في الموا هذا لا ميم شوز قلبتهم دونك نضربوه في الموا واش نديرو من بعد نروحو نكتبو هادوما لي برودوي هادو انفا لي رياكتيف هادوما نضربوهم نجمعوهم زعما نديرو 2CH4 plus 4O2 plus 2CO2 plus 3H2O plus 1H2O هاني عاود كتبتهم ها 2CH4 plus 4O2 plus 2CO2 plus 3H2O plus 1H2O يعطونا هاد لي برودوي 2CO2 plus 4H2O plus C2H6 plus 7 sur 2O2 plus 1 demi O2 plus H2 عاود كتبتهم من بعد واش ندير نروح نشطب لي راهم يتعاودوا باغ اكزومبل لو CO2 دونك يتشطبوا le 3H2O مع le 1H2O c'est 4H2O مع les 4H2O يتشطبوا هدايا 7 sur 2 plus 1 sur 2 c'est 8 sur 2 c'est 4O2 دونك نشطب هادوما مع هذا واش يقعدوا لنا غير هادوك تاع لا رياكسيون الاولانيه كما اللي كانت عندنا دونك 2CH4 يعطينا C2H6 plus H2O دونك لو دلتا HR تاعنا فينال نضربوا لو دلتا H fois 2 moins delta H2 moins delta H3 يعطينا 65 كيلو جول مع الاخر لقينا لو ميم ريزولتا اللي طحنا في لا ميثود كومبينيزون لينيير مع لا ميثود دو سيكل نروحوا لا ديرنيير كيسيون قالوا لنا اون ديدوير لا chaleur de V constant وشنو هي لا chaleur de V constant c'est Q de V c'est la même question تاع l'exercice 1 دلتا 1 نعاودوها Q de V ونروحوا للقانون اللي نعرفوه كامل l'enthalpie égale à l'énergie interne plus delta N fois R fois T لو دلتا 1 نقلبوه نرجعوه Q de V في بلاصتو vu que متساويين ولو دلتا ان راح نحسبوه طحنا ايغال 0 ها هي 1 plus 1 c'est 2 2 moins 2 c'est 0 vu que delta n égale à 0 0 fois r c'est 0 0 fois t c'est 0 يروحوا كاع هادو تولي دلتا اش ار égale à q de v حنا لو دلتا اش ار انا حسبناه هنا 65 donc delta hr égale à q de v égale à 65 kJ. Voilà, ني درت لكم l'exercice numéro 1 et numéro 2. إذا فهمتوهم نكمل les autres exercices. إذا ما فهمتوهمش je refais هاد les deux. بصح قولوا لي باش نعرف اسكو نكمل ولا نحبس.